السلام عليكم. عندنا اليوم سيارة تشارجر 2014 ماكينة 6.4. واضح في السيارة ان فيها مس فاير او تفتفة. بسوي لها فحص بالكمبيوتر عشان يعطينا خيط لين نتوجه، ونتابع معاكم نتيجة الفحص بالكمبيوتر وننطلق. طبعا الفيديو متعلق بفحص اللابسكوب او ضغط الماكينة. نشرح خلال الفيديو ان شاء الله كيف. نتيجة الفحص طلعت له مالتيبل سلندر مس فاير، يعني في اكثر من سلندر. نقدر نروح على اللايف داتا عشان نتأكد من عمل الكويلات والبخاخات. طبعا انا للامانة شيكت اول ولاحظت ان فيه 2 بخاخات. البلس ويذ حقه او التشغيل للبلس للبخاخ اللي هو الثانية او الملي سكند لتشغيل البخاخ. اذا لاحظنا عندنا السلندر رقم 3. هذا لا يعني ان البخاخ تعبان او ضفيرته او كمبيوتر السيارة، لا. الدوج عندها استراتيجية انه في حالة سلندر معين ما تشتغل فيه ما يحصل فيه الاحتراق بشكل كامل، او احيانا يكون فيه مس فاير، يقوم يلغي على السلندر البخاخ هذا البترول، منها علشان البيئة ومنها عشان توفير البترول. فلا يعني هذا ان البخاخ تعبان. السيارة التفتفة فيها واضحة ان فيها بلف مفتوح او اكثر من واحد، قد يكون هواء، قد يكون نار او اكزوست. الفحص اللي بنستخدمه فحص لابسكوب ريليتيف كومبريشن تيست. هو مش فحص ضغط، هو فحص متعلق بضغط السلندرات. عشان تكون الصورة واضحة، السلندر له 4 أشواط او البستم له 4 أشواط. الانتيك واللي هو شفط الهواء والبترول، والكمبشن اللي هو حدوث كومبريشن اللي هو حدوث الضغط، بعدين الكمبشن اللي هو حدوث الاحتراق، بعدين الاكزوست او العادم اللي هو خروج العادم حق نتيجة الاحتراق او الغازات نتيجة الاحتراق الى العادم. الفحص هذا بيقيس تيار المار في السلك. كل سلندر بيمر بمرحلة ضغط بيرسم لنا تيار او مقدار التيار اللي استهلكه السلف لحدوث الضغط. فاذا في سلندر مفتوح فيه بلف او اكثر من بلف، بيدلنا هذا على بترتسم لنا موجة تيار ضعيف. التيار الضعيف هذا احتمالية اذا كان سلندر واحد 100% انه البلف مفتوح. طبعا اذا كان راس كامل في احتماليات اخرى بنناقشها في وقت اخر. طبعا لاستخدام اللابسكوب، طبعا احنا نستخدم هانتك، جهاز هانتك. لازم نستخدم امبير كلامب او قابض امبيريا، وهو يقيس مقدار التيار اللي مر عبر السلك. طبعا هذا السلك متوجه الى السلف، فالتيار اللي بيمر هو اللي بيحدد لنا ضغط الماكينة او ضغط كل سلندر معين. طبعا هذا جهاز الهانتك. طبعا عشان نعرف اي سلندر اللي فيه مفتوح لازم نختار اي كويل من الكويلات نقيس فيه الذبذبة عشان نحدد اي بلف في الماكينة مفتوح، او اي سلندر ما يكونش فيه الضغط تمام. ان شاء الله الصورة تكون واضحة. طبعا احنا بنستخدم هذا الكويل هذا تقريبا رقم 1 2 5. هذا رقم 5. من الكويل هذا بنقدر نحدد اي سلندر
فيه بلف مفتوح، سواء كان بلف هواء أو نار أو الاثنين. عشان نسوي الاختبار هذا لازم نخلي الماكينة تشتغل مع ثروتل مفتوح بشكل كامل، الدخول كمية الهواء اللازمة أو أكبر كمية هواء إن صح التعبير، أكبر كمية هواء للسلندر. طبعا أغلب السيارات فيها استراتيجية إنه إذا دعست على دعسة البنزين أو دواسة البنزين إلى النهاية ما تشتغل السيارة لمثل هذا الأنواع من الاختبارات. حاليا بنقوم بالتجربة وبنشوف الرسم البياني اللي بيطلع لنا، ونحدد إذا كان الماكينة فيها بلف مفتوح سواء هواء أو نار أو انتيك أو اكزوست. وبرضو نحدد أي من هذه السلندرات عن طريق البيانات اللي بناخذها من الكويل رقم 5. للأسف يا شباب السيارة اللي كنا نشتغل عليها أمس تشارجر، السلف كان فيها برضو تعبان، فما بدانا نصور المقطع كامل أو نصور كيفية التست. بنسوي التست على سيارة 4 سلندر، نفس النظرية نفس المبادئ، وبنشرح عليه كيف نحلل النمط أو الصورة الموجية للتست. طيب نلاحظ احنا شبكنا القناة 1 للامبير كلمب اللي هو القابض القياس شدة التيار. قناة 6 شبكنا عليها الكويل بالز او السكندري ويف فورم، عشان نعرف متى هذا السلندر يتم فيه الاشعال، عشان يساعدنا نحدد اي سلندر اللي هو مفتوح. نلاحظ انه عندنا هنا اول ما بدأ شدة التيار ترتفع، هذه اول دوران السلف، بعدين بدأ ينزل، هذا دليل على ضغط في السلندر الاول، ضغط في السلندر الثاني، وضغط في السلندر الثالث، لكن السلندر الرابع ما فيش فيه ضغط، وهو بالمصادفة اللي كان فيه قناة الكويل، عشان نعرف نحدد اي سلندر. طبعا مش شرط تكون القناة هذه تكون نفس القناة اللي فيها السلندر مفتوح، اي سلندر ممكن يكون مفتوح بأي كويل. نقدر نعرف إذا اتبعنا تقسيمة الإشعال أو الفايرنج أوردر. فنلاحظ عندنا 1 2 3 السلندر الرابع ما فيش ضغط اللي هو فيه الكويل. عفوا الصعود المفاجئ للموجة أو النزول المفاجئ للتيار طبيعي، لأنه في السلندر الرابع ما كان فيه ضغط، فزادت سرعة السلف أو الRPM للسلف، فازدادت شدة التيار، فبدأ من جديد 1 2 3 و4 فاضي.